سوري حكم روما وهو في عمر 14 عاما. حول قصره إلى وكر للرذيلة، فسحله شعبه عاريا ورموه في النهر. ماركوس أورليوس أنطونيوس، أو كما هو معروف الجبل، السوري الذي حكم روما. ولد الإمبراطور أنطونيوس عام 203 للميلاد. أمه جوليا سوامياس، ووالده سوكتوس فاريوس مارسيليوس، أحد أفراد سلالة سيفيريوس الحاكمة في روما. ولأنه من أصل سوري من ناحية والدته، قضى أنطونيوس معظم شبابه كاهنا لإله الشمس الحمصي الجبل، وهو الاسم الذي أطلق عليه بعد وفاته. عام 217 قتل الإمبراطور الروماني كاراكلا على يد مجموعة من جنوده، ليستولي من بعده قائد الحرس ماركينوس على الحكم. ولأنه كان قليل الخبرة السياسية والعسكرية، تسبب بهزيمة الجيش الروماني من قبل البارثيين، العدو الأكبر لروما آنذاك، ما أغضب العائلة السورية، خاصة جوليا ميزا جدة الجبل، التي كانت ترغب بشدة في عودة الحكم إلى عائلتها. فقامت برشوة فرقة عسكرية ضخمة في سوريا من أجل حمايتها، قبل أن تدعي بأن الجبل هو ابن كاراكلا غير الشرعي، ليرث الجبل منصب عائلته كرئيس لكهنة آلهة الشمس في حمص، قبل أن يعلنه قائد الجيش في روما بوليوس فاريوس كوزامون إمبراطورا جديدا لروما. الخبر الذي لم يرق لماكرينوس، فجن جنونه، وأرسل طلبا إلى مجلس الشيوخ الروماني من أجل عدم الاعتراف بتسليم الجبل الحكم. وبالفعل وافق المجلس على طلب ماكرينوس، وأعلن الحرب على الجبل وعائلته. لكن الجدة جوليا ميزا كانت قد اشترت ذمم الفيلق الثاني للوقوف بجانب حفيدها. المعركة الكبرى. في 8 من يونيو عام 218 ميلادية اندلعت المعركة الكبرى بين قوات الجبل وقوات ماكرينوس، ولكن ماكرينوس فر من المعركة ليتسبب بخسارة قواته وانتصار الشاب الجبل، الذي أصبح أصغر إمبراطور يحكم في تاريخ الإمبراطورية الرومانية بعمر 14 عاما. وكان أول ما فعله إلقاء القبض على ماركينيوس وإعدامه في كابادوكيا، وبدأ بعدها حياة الإمبراطور الطائش، إذ وضع قواعده الخاصة لحياته دون أي اعتبار للعادات والثقافات الرومانية. فرفض تبني الآلهة التقليدية لروما سيما جوبيتر، وبقي على عبادته للإله الحمصي، بعد أن جلب معه تمثالا له من حمص في رحلة تقارب 2000 ميل، وأجبر كبار قادة الجيش على عبادته. ولم تتوقف جريمته الدينية هنا، بل كان الإثم الأكبر وضع إلهه أمام الإله جوبيتر نفسه. أيضا كان يخلط النبيذ بدماء الأضاحي البشرية ويقدمها قرابين للآلهة على مرأى من أعضاء مجلس الشيوخ. إمبراطور دنس عرش روما. لم يكبح الإمبراطور الطائش دوافعه الجنسية أبدا، إذ تزوج وطلق 5 مرات قبل أن يتم عامه 18، حتى أنه دنس بيت عذارى فيستال بإجباره إحدى العذارى المقدسات على الزواج منه، وهي إيكيليا سيفيريا، وفتح بيوتا للدعارة داخل قصره الملكي لأصدقائه وعملائه وعبيده. كذلك فقد كان له عشاق من الذكور، وقيل إنه عرض على الأطباء مبالغ طائلة ليغيروا جنسه، ما دفع العديد من المؤرخين المعاصرين إلى القول إنه كان متحولا جنسيا. فلم يحتمل الناس جنون الإمبراطور، ومن ضمنهم حرسه الملكي وجدته ووالدته، فبدأوا بالتفكير بالتخلص منه. وكان بديله الأنسب ابن خالته ألكسندر سيفيروس، الذي كان يبلغ آنذاك 13 عاما. وبالفعل تمكنت الجدة جوليا ميزا من إقناع الجبل بجعل ابن خالته يشاركه الحكم، القرار الذي ندم عليه حين بدأ الحرس يفضلون ابن خالته عليه، فقرر التخلص منه عدة مرات وفشل. ويوم 11 من مارس 222 ميلادية طلب الحرس الإمبراطوري الاجتماع بهما سويا، وخلال الاجتماع بايعوا ألكسندر إمبراطورا جديدا لروما، وقتلوا الجبل ووالدته التي كانت تحتضنه بشدة، ثم قطعوا رأسيهما وسحلوهما عاريين في شوارع روما، ثم ألقوا بهما أخيرا في نهر التيبر.
لتنتهي بذلك قصة أغرب إمبراطور حكم روما. فما رأيك بإيل جبل؟ وهل سمعت بقصته من قبل؟